الكيسة المقبضية أو كيسة بيكر تحتوي الركبة على ما يصل إلى 11 كيس زليلي، لكن هناك 5 أكياس أساسية، وتشمل الكيس فوق الرضفة، تحت الرضفة، والكيس أمام الرضفة، كيس قدم الأوزة، والكيس نصف الغشائي. تساعد هذه الأكياس على تخفيف الاحتكاك بين العضلات والبنى الأخرى المحيطة بها. إن كيسة بيكر شائعة عند البالغين، وتظهر على شكل كتلة مملوءة بالسوائل في الحفرة المقبضية نتيجة لتضخم الكيس الزليلي الموجود مسبقا في الحفرة المقبضية، وهو الكيس نصف الغشائي، والذي يقع بين العضلتين التوأمية ونصف الغشائية على الجانب الأنسي الداخلي من الحفرة المقبضية، للأسفل قليلا عن الثنية المركزية في الجزء الخلفي من الركبة. نادرا ما تظهر الكيسة المقبضية عند البالغين بشكل معزول، وغالبا ما تكتشف بالتزامن مع أمراض وإصابات أخرى داخل المفصل وحالات التهابية قد تسبب إفرازا زائدا للسوائل في الركبة، كالتهاب المفصل التنكسي، وتمزق الغضروف الهلالي، والتهاب المفاصل الروماتيزمي. وعادة ما تكون الكيسة على اتصال بتجويف مفصل الركبة المجاور. أما لدى الأطفال فعادة ما تكون الكيسة المقبضية حالة أولية معزولة وغالبا لا يعرف سببها، تنشأ مباشرة من الكيس الزليلي شبه الغشائي ولا تتصل بتجويف المفصل. الأعراض: ترتبط الأعراض السريرية للكيسة المقبضية بحجمها وأمراض وإصابات المفصل المرافقة لها، ووجود أو عدم وجود مضاعفات كتمزق الكيسة مثلا. معظم الكيسات المقبضية صغيرة الحجم ولا تظهر أعراضها بوضوح في الفحص السريري، ويتم اكتشافها بالصدفة من خلال تصوير يجرى لسبب آخر. عندما تكون الكيسة عرضية تشمل الأعراض الشائعة ألما في الجزء الخلفي من الركبة، ويبوسة في الركبة، أو قد يكون هناك تورم مؤلم أو غير مؤلم خلف الركبة خاصة مع بسط الركبة. يشكو المريض بشكل شائع من عدم ارتياح عند الوقوف لفترات طويلة ومع فرط ثني الركبة. قد تتفاقم الأعراض والتورم مع النشاط والحركة. قد تظهر أيضا أعراض ناتجة بشكل أساسي عن المرض أو الإصابة المفصلية المرافقة، مثل ألم المفاصل الناتج عن التهاب المفاصل أو التنكس. إذا أصبحت الكيسة كبيرة جدا فقد تعرقل تدفق الدم في أوردة الساق. يمكن أن يسبب هذا الأمر تورما في أسفل الساق والكاحل، وقد تسبب خدرا في حال وجود ضغط على العصب. في حالات نادرة جدا قد تنفجر الكيسة مسببة ألما شديدا وحادا وتورما وكدمات أو احمرار، وأحيانا شعور بتدفق سائل في الجزء الخلفي من الركبة وربلة الساق. قد تظهر منطقة كدمية أسفل الكعب الأنسي تسمى علامة الهلال. سيعيد الجسم امتصاص السائل في النهاية خلال 4 أسابيع. قد يكون الاحمرار في منطقة الساق علامة على وجود جلطة دموية في الوريد، وهو ما يعرف بالتهاب الوريد الخسري. التشخيص: سيأخذ الطبيب قصة مرضية كاملة ويطلب وصف الأعراض. سيجري بعد ذلك فحصا دقيقا للركبة المصابة مقارنا إياها بالركبة المقابلة الطبيعية. يجد الطبيب بالفحص كتلة مقبضية أنسية تكون أكثر وضوحا عند الوقوف وبسط الركبة بالكامل. يخف التورم أو يختفي عند ثني الركبة بزاوية 45 درجة، حيث يخف الضغط على الكيس، هذا ما يعرف بعلامة فوشر. يعتمد تشخيص كيسة بيكر عادة على الفحص السريري وحده، وعادة لا تكون هناك حاجة للتصوير. يجب إجراء التصوير عادة بالأشعة السينية البسيطة والموجات فوق الصوتية إذا كان التشخيص غير مؤكد عند الفحص، أو إذا كان هناك اشتباه في وجود حالة أخرى. تذكر أن الانتفاخ خلف الركبة قد يكون علامة على حالة أكثر خطورة ككيسات الدم أو الأورام. يلزم التصوير أيضا إذا أشارت الأعراض السريرية إلى وجود مشكلة وعائية أو عصبية أو التهاب وريد خسري محتمل. على الرغم من أن التصوير بالأشعة السينية البسيطة للركبة لا يفيد في رؤية الكيسة نفسها، إلا أنه قد يظهر خللا في المفصل أو العظام قد تكون مرافقة للكيسة. نقترح إجراء تصوير بالرنين المغناطيسي للركبة إذا كان هناك اشتباه في وجود خلل داخلي، أو دراسة وتحضير للجراحة، أو عندما يكون التشخيص غير مؤكد بعد التصوير بالأمواج فوق الصوتية. يوفر التصوير بالرنين المغناطيسي صورا عالية الدقة للحفرة المقبضية والكيس والبنى المرتبطة به. كما يمكن تحديد الأمراض والإصابات داخل مفصل الركبة كإصابة الغضروف الهلالي أو إصابة الأربطة، وهو ما لا يستطيع التصوير بالأمواج فوق الصوتية كشفه.
العلاج: لا تتطلب الكيسة غير المصحوبة بأعراض علاجًا، وقد يوصي الطبيب مراقبتها مع مرور الوقت للتأكد من عدم كبر حجمها وتسببها في أعراض مؤلمة. عند جميع المرضى الذين يعانون من أكياس مصحوبة بأعراض، نعالج أي اضطراب أو إصابة مفصلية مرافقة قد تكون موجودة، كالتنكس المفصلي والتهاب المفاصل الروماتيزمي أو إصابة الغضروف الهلالي، والتي قد تسبب زيادة السائل الزليلي وتضخم الكيس. مع شفاء الركبة يمتص الجسم السائل الموجود في الكيس مرة أخرى ويختفي الكيس. أما في حال بقاء الكيسة، نقترح علاج المرضى البالغين الذين يعانون من أكياس مؤلمة مصحوبة بأعراض عن طريق بذل مفصل الركبة وحقن الكورتيزون داخل المفصل. يلاحظ تراجع ملحوظ في حجم الكيس مع أو بدون شعور بعدم الراحة لدى حوالي ثلثي المرضى خلال يومين إلى أسبوع من وقت الحقن. تجدر الإشارة إلى أن حقن الكورتيزون قد يقلل من حجم الكيس ويخفف الألم، لكنه لا يمنع عودة الكيس للظهور بشكل نهائي. في حالات نادرة لا يستجيب المريض البالغ للحقن داخل المفصل بسبب عدم اتصال الكيس بالمفصل. يمكن إجراء بذل مباشر للكيس وحقنه بالكورتيزون. يجرى البذل عادة باستخدام الأمواج فوق الصوتية لتوجيه موضع الإبرة. قد تكون إزالة الكيسة جراحيا ضرورية في حالات نادرة جدا إذا بقيت الكيسة مسببة ألما أو تحددت حركة المفصل بسببها على الرغم من علاج الإصابة أو المرض المرافق وحقن الكورتيزون، أو إذا عادت الكيسة للظهور أكثر من مرة بعد البذل. تختلف مدة التعافي بعد الجراحة من مريض لآخر، وذلك حسب ما إذا كانت الإصابة أو المرض المرافق في المفصل قد عولجت أثناء العملية. يتوقع معظم المرضى العودة إلى النشاط الكامل بعد 4 إلى 6 أسابيع من الجراحة.